مرحبا بكم سياد نباتي. واش نشربوا دابا اتاي بالسكر ولا بلا سكر؟ السلام عليكم. واحد الدراسة دارت في 1977، وقت ما تتقدم الدراسة وإلا تكون فرصة للعلماء باش يتعمقوا في البحث ديالهم مزيان. ومؤخرا استنتجوا بأن تلك الدراسة صحيحة. لقاو بأن أي فرد يكون كبير أو صغير وقت ما تيستهلك 100 غرام ديال السكر، ما يعادل 4 طبات ديال السكر، تتنقص المناعة ديالو 5 السوايع. يعني 50% ديال المناعة تتنقص بتواجد ديك الكمية ديال السكر في الجسم. ولقاو بان السكريات اللي موجوده في السكر والحلويات والمواد المصنعه هي اللي تتسبب في هذا الشيء، العكس ديال السكر الموجود مثلا في الخضار، الفواكه، الخبز، التمور، هذاك ما تاثرش بزاف على صحه الانسان. والحمد لله على نعمة الإسلام، حيث الدين ديالنا تيدعو للاعتدال والتوازن في كل شؤون الحياة، وتيحرم الإسراف والتبذير. اللهم ارزقنا وإياكم العفو والعافية في الدنيا والآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.